بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين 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 والقرآن الحكيم والقرآن الحكيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين إنك لمن المرسلين إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم على صراط مستقيم على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون